يا زلمة كتير أوي هاد، شو بدي اساوي له يا زلمة؟ easy. اول شي بنجيب هاد مغناطيس ويصير بوكس هيك، ضربة بضربة واحدة للكلب الفضي. يلا يا يلا هلا بتضرب لقدامك مثل هيك، بتضرب الكلب الفضي وتساوي له مشكل اسطوري. شوف لهنيك يا زلمة، فيني اضربه هذا والله، بس على عليه. طيب شو بدنا نساوي؟ يلا بدي العصير. لا لا حبيته. طب هلا بنشوف شو وضعه. يلا ايه اكثر اكثر اكثر. ايه ايه والله ورجيه يا حمار، مو هيك والله. هلا بطعميك الهاي. يلا روح، ما عاد شوفك. ها كسرت والله، هذا كثير قوي. بدي سوي بحياتي يا زلمة؟ إيه لا لا تستسلم، انت سبايك ولا واحد بضربك. يلا روح روح. ايه يلا امسكها امسكها، يا الله صرت يا زلمة امسكها. توم امسكها. يا الله وقعت على جهة تانية، رايح اجيبها. احا اكل من الحارة. مين انت حيوان؟ هلا بضربك قتلة. لا انا مسالم انسان، ما بضرب يا زلمة. انت شو قصة؟ صافحني. يا حبيتك يا زلمة. شو؟ نعم. لا لا تعال، والله اذا جيت مرة تانية هون بكسرك يا زلمة. تكسرت، ما عاد تيجي لهون يا زلمة. حشي صار بتمي. والله حأضرب هاد. كيفك؟ شو اخبارك؟ انا صديق توم، بس بتقدر ما عاد تضرب لي. لا مين انت ولك حيوان؟ لا انا صديقك وانا عم اعملك حلو، بس هلا اذا بدك تعصب بعصب عليك. لا انت يا طب يلا روح. لا لا تمد ايدك. نعم هاي صدفة يا زلمة. كسرت يا زلمة. تعال انت التاني، شو انت جا جا لي رفيقك العصاية. يلا روح، بوم بوم بوم، خليك هيك. احد كسرته مبين. يا الله بسوي لك اي شي، اعبي لك عصير من عينك، اعبي لي لسه كمان ثالث. ما في عنا عصير. خلاص يلا روح. شو طلعت انت واحد ضعيف يا زلمة، اقوى مني هذا، طلعت اقوى مني. شو بدي اساوي له؟ عم بحدمه كل اليوم. احا شكله هذا انتو جالكو. لا يا زلمة اسف، انا بدون ما تساوي شي انا بساوي هيك. ولك شاطر والله شطور. يلا خليني اكمل. امسح امسح منيح، امسح منيح يا زلمة، ليك امسح، ايه امسح. خلاص يا زلمة، شو بدي اساوي بالحياة هاي؟ يلا روح با. يا الله شو هذا؟ شلون بدي يفوز بهاي يا زلمة؟ والله جوعان. خليني اجيب الكيكة اللي تحت طاقيتي، خليني اكلها. روحي روحي دبانة، روحي لك ما بتفهمي لك حيوانة. شكلك ما يا زلمة، هدول مصاري وإذا قربت عليهم بكسرك. ايه يلا أكلنا خرا. هلا من يوم رايح راح هاي راح. يلا روح يا دبان يا حيوان. لا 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 لك المصاري عندنا. يلا روح يا حمار، لك يا حمار، ما انت حمار يا زلمة، شلون بدي احكي عنك حمار؟ لا لا كسرت. تعالوا، اح مكان الحساس راح فيا. يا قلبي، طيبة قلبي. هات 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 هات. تكسرت. يلا يلا انت شو عم تسوون؟ ايه بو بو. كنت حري يا زلمة، شو هالاشواق يا المصري. في بنياتا. شو هذا؟ مطلوب زعيمي وانا. خليني اروح. هدول مصارين يا حمار، شكله هذا ما راح يفهم. ابلع هاي. خليني اهرب فيه يا زلمة، والله هاي الي، والله الي. هدول مصاري زعيمي. يا ايه، ابلع ابلع يا زلمة، روح. طب يلا ابلع توم انت، يلا ابلع، يلا ابلع، يلا بعد عن هاي بطاطي. يلا ابلع توم. با كسرت انا يا زلمة. خلينا اتحبى. وين بدي اروح؟ وين بدي اروح يا زلمة؟ خلينا حبية هي جوا. ولا تنفجر ان شاء الله ما مش حدا. ايه يلا نروح. لحظة، خلينا نحبيهم بسرعة بسرعة. خليني افوت هون جوا. لقيت هلا. لا لا لا، اي كنا حارة. بعد عني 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 يا زلمة، حل عني يا زلمة. شو بدي اساوي؟ ايه يا زلمة، انت شن كسرت يا زلمة؟ شو بدي احكي؟ تعال انت لسه ما فهمت علي. تعال هات المصاري قبل ما كسرك. لا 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 اجيبك مامي. اسف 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 اسف. يلا يلا روح، خليني اهرب. ايه اسف كتير. يلا يا زلمة، شو بدي اساوي؟ شو بدي اساوي؟ اكلنا حارة يا زلمة، شو بدي اساوي بهالحياة؟ اسف شباب اذا سمعتوا يعني صوت حوي، صوت السيارات، كان في عجقة. واذا عجبكم الفيديو، السلام.